من قبلها طبت في الظلال وفي مستودع حيث يقصف الورق. ثم هبطت البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا علق. مطهرا تركب سفينة وقد الجمال وآله الغرق. وردت نار الخليل مكتتما تجول فيها ولست تحترق. تنقل من صالب إلى رحم إذا مضى علم بدا طبق. حتى احتوى بيتك المهيمن من خندف عليا تحت النطق. وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق. فنحن في ذاك الضياء وفي نور وسبل رشادي نخترق. اللهم إنا نسألك عندك والمدح أن تحظم حظنا من ذلك النور والضياء وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد. يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أغلاق. أيروم مخلوق ثناءك بعدما أثنى على أخلاقك الخلاق. اللهم ظل على صراطك المستقيم وعلى دار عظيم. متى يبدو في التاجيل بهيم يلوح مثل مصباح الدجى المتوقد. فمن كان او من لا يكون كاحمد نظاما لحق او نكالا لملحد. اغر عليه بالنبوه خاتم من الله برهان يلوح واشد ويشهد. وضم الاله اسم النبي الى اسمه اذا قال في الخمس المؤذن اشهد. وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد. تغدي به الناقة الأدمى متجرا بالبرد كالبدر جلى ليلة الظلام. وفي عطافه أو أثناء بردته ما يعلم الله من خير ومن كرم. إن لسيف يستطاع به مهند من سيوف الله مسلول. وأبيض يسطى الغمام بوجهه جمال اليتامى عصمة للأرامل. يلوذ به الهلاك من آل هاشم فهم عنده في نعمة وفواضل. منزه عن شريك في محاسنه فجعل الحزن فيه غير منقسم. دعم مسارا في نبيهم وكن بما شئت مثلا في واحتكم. وانصب إلى ذاته ما شئت من شرف وانصب إلى قدره ما شئت من عظم. فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه. لو ناسبت قدره آياته عظما ويسمو حين يرى دارس الرمم. لم يمتحنا بما تعي الأقول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم. أي الورى فهم معناه فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منفعم. كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمامي. وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسألون بالحلم. فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. لو كنت من شيء سوى بشر كنت المنبر ليلة البدر. من ذا الذي ما ساء قط ومن له الحسنى فقط. محمد الهادي الذي عليه جبريل هبط. محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر. محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر. محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر. اللهم صل على من فاتحيته لبديع الإيجاد براعة الاستلال ومن خاتميته براعة المختم والكمال. اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المدلل بتوحيدك إنسان عين الوجود والسبب في كل موجود. عيني عيان خلقك المتقدم من نور ضيائك صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك. صلاة لا منتهى لها دون علمك. صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا
وعن والدينا وعن أزواجنا وذرياتنا يا رب العالمين. لي سادة من عزهم أقدامهم فوق الجباء، إن لم أكن منهم فلي بحبهم عز وجاء، فبجاههم وبعزهم طيب لنا عيش الحياة، واختم لنا بالخيرية من لا لنا رب سوى. تانية الربيع بمرحتي شفيعي بالمنطق البديع أبرب يا مؤمل. تانية الربيع بمرحتي شفيعي بالمنطق البديع أبرب يا مؤمل. يا ربنا صل على خير الأنام من على على السماوات العلى بإذن ربي العلي. تهنئة ربيعي بمنحك شفيعي منطق لا بديعي يا محمد. أهلا بشهر المولد شهر العلا وسددي، شهر النبي أحمد شهر ربيع الأول. تهنئة ربيعي بمدحتي صفيعي بالمنطق لا بديعي أبدي يا محمد. قد خص بالربيعي إذ كان كالربيعي للأرض والشفيعي بكل خطب موضن. تهنئة ربيعي بمدحتي صفيعي بالمنطق لا بديعي أبدي يا محمد. أهلا بشهر الفرح شهر ذاب الترح وفخرنا والمرح شهر النبي الأفضل. تهنئة ربيع بمدحتي صفيعي بالمنطق البديعي أبدي يا محمد. شهر الفلاح والسرور شهر به ساد الدهور، موشح بين الشهور متوج مكلل. تهنئة ربيع بمدحتي صفيعي بالمنطق البديعي أبدي يا محمد. أهلا بشهر الفاتح إغلاق كون الفاتح من خص بالفواتح وحاز غدم الملل. تهنئة ربيعي بمدحتي صفيعي بالمنطق البديعي أبدي يا محمد. أهلا بشهر الخاتم شهر نبي قاسم وفاتحين وخاتم وآخر وأول. تهنئة ربيعي بمدحتي صفيعي بالمنطق البديعي أبدي يا محمد. أهلا بشهر الناصر للحق شهر الآمر بالعرف شهر الظاهر بكل وصف أكمل. تهنئة ربيعي بمدحتي صفيعي بالمنطق البديعي أبدي يا محمد. أهلا بشهر الهادي لمناجي رشادي وقائدين وحادي إلى الطريق الأمثل. تهنئة ربيع بمنحتي شفيعي بمنطق البديعي أبدي يا محمد. أهلا بشهر سيدي لأحمر وأسودي من حاز سبق سددي يوم اعتذار رسلي. تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبدي يا محمد. وقد كفاها كلها أعباءها وكلها بقوله أنا لها عند اشتداد الوجل. تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بمنطق البديعي أبدي يا محمد. فيا لها من خطة جوابه في الحطة من ربه سل تعطى واشفع لدينا تقبل. تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بمنطق البديعي أبدي يا محمد. أهلا بشهر المصطفى صفة كل مصطفى وخير عبد قد صفى من ملك أو مرسل. تهنئة ربيعي بمنحتي صفيعي بمنطق بديعي يا محمد. وشهر خير الخلق شهر جميل الخلق
شارع عظيم الخلق في المحكم المنزل أتوربي بمنحتي شفيعي بمنطق الأبدي أفضل يا محمد شار الذي آثره إلهه واختاره من حبه خيره إن انقضاء الأجل أتوربي بمنحتي شفيعي بمنطق الأبدي أفضل يا شار الذي ما ساقط ومن له الحزن فقط عليه جبريل وهبط بكل نور متلئ يا ربي لمن هتي شفيعي لمن تقبلي يا محمد أهلا بليل اثنى عشر فيه ويوم الأغر وطيب ذلك السحر ونور أفق الجليل تهنئة ربيعي لمن هتي شفيعي لمن تقبلي يا محمد أهلا بكل ما ظهر من خارق يذكر في كرف أي البصر لا مقامه العلي أتوني لمن هتي شفيعي لمن تقل بديعي أرضي يا محمد وما رأت جب آمنة حين نصاب سبابة ثم اقتراب بسجدة المبتئل أتوني لمن هتي شفيعي لمن تقل بديعي أرضي يا محمد كما تد الزهر كما ترى القصر فيه وحل الكسر بصنم المجدل أتوا ربيعي بمن هتي شفيعي بمن تقل بديعي وغاضت البحار وجفت الأنهار من أجله والنار قد طفئت من خجله أتوا ربيعي لمن هتي شفيعي بمن تقل بديعي أرضي يا محمد وجنهم في نكدي لرميها بالرصد وعزلها عن مقعدي من أجل خير رسلي أتو ربيعي لمن هتي شفيعي بمن تقل بديعي أرضي يا محمد ورنتي شيطاني جرى عظيم شاني من أوضح البرهاني لعظم ما بيبتلي أتو ربيعي لمن هتي شفيعي بمن تقل بديعي أرضي يا محمد قد من ذو الإفضال بأفضل الرجال في أفضل الليالي بالبلد المفضل أتو ربيعي لمن هتي شفيعي بمن تقل بديعي أرضي يا محمد أهلا بيوم عيدي ما مثله من عيدي قد حل في المولود فيه محل زحل تهنئة ربيعي بمن هتي شفيعي بمن تقل بديعي أرضي يا محمد وسابعي الولادة وما أتاه السادة من وفق ما أراد إله في الأزل أتو ربيعي لمن هتي شفيعي بمن تقل بديعي أرضي يا محمد أهلا بيوم سمي محمدا خير اسمي رمزا لمعنى الاسم من جده لينجلي أتو ربيعي لمن هتي شفيعي بمن تقل بديعي أرضي يا محمد بحمد الأولين لو الآخرين فكان ذا يقينا من الكريم المفضل أتو ربيعي لمن هتي شفيعي لمن تقل بديعي أرضي يا محمد أهلا بيوم اثنين مولد الثانيين مبعث سر الكون مقدمي المبجل هنيئة ربيعي لمن هتي شفيعي لمن تقل بديعي أرضي يا محمد أكرم بشار العجمي
إبريل شار الكرم أكرم بأرض الحرم مولدي خير مرسلين بمن هتي شفيعي بمن تقل مديني أكرم بيوم صار عشرين واستنارا لمن حول فخارا وغفرة من منزلي لمن هتي شفيعي بمن تقل مديني أكرم بشار النيسان مولد خير إنسان قدوة آل الإحسان والكامل المكمل بمن هتي صفيعي بمن تقل مديعي قد تمت الليالي في عدة الليالي بزينة المعالي كالجوار المفصل بمن هتي شفيعي بالمنطق لا مريعي تهنئة الربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها مؤملة لمن هتي شفيعي بالمنطق لا مريعي أبغي بها الجمع به يوما ونيل قربه وفضل حب ربه ومن رضاه أمله لمن هتي شفيعي لمن تقل مريعي والختم لي بالحسنى والجمع لي في الحسنى إلى المقار الأسنى مع الرفيق الأفضل لمن هتي شفيعي بالمنطق لا بديعي وكلنا وليا وناصرا حفيا لا نختشي غويا ليا هي عبدك العلي لمن هتي شفيعي بمنطق بديعي صلى وسلم الاله عليه افضل الصلاه ما دام كونه الاله من ابد لازل لمن هتي شفيعي بمنطق بديعي واله وصحبه وزوجه وحزبه وكل آل حبه مع السلام الأكمل لمن هتي شفيعي بمنطق لا بديعي بجايب يا إلهي اغفر لناظمها واسمع لقارئها وللذي حضره وأمهم بخفي اللطف واكفيهم نوائب الدار ما آفاته الكدرة أجب دعاهم وعجل بالذي طلبوا بجاي أحمد ما أصحابه الخيرة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خاتم لما سبقنا سنقبل أجلا